يطيبني في هذه المناسبة العطرة أن أشارك المسلمين الموالين المحبين للعطرة الطاهرة في هذه القصيدة وهذه الأبيات الهازية هي الصلوات. شجر الجنان ودوحها ذو نظرة وهواها كالياسمين عليل Oh.
بعد الغناء
زهراء الشعرية في ميلادك ابتسمت حروفه وانتشى في مهجته وقال للشعر إنني زمن بلاد سيدتي يحلو بها السهر واعزف على وتري شعرا مشاعره تزهو بها أحرف كي ينقص السفر إني سأبحث لأحبابي تهنئة لها المحب لآل البيت ينتظر زهراء في الدنيا يكون ملاكم زرع إلى أطلى الزمان وجواز هذه بقدر واستراح بوحدة ولشانها حسرة وشوق